وللامانة خلي ابقى وياك، هدف سجاد جاسم جميل جدا، وانا شخصيا احب اللاعب امام الحارس امام المرمى يكون هادئ ويتصرف بطريقة مميزة للتسجيل بعيدا عن الخسارة. شنو رايك بالهدف كابتن؟ وسجاد من اللاعبين المجتهدين، يعني انا جاي اشاهده خلال فترات يعني يعطي اكثر داخل الملعب، لكن هي تبقى توظيف وامكانيته. اعتقد قراءته للهدف جميلة جدا، وسجاد من اللاعبين الموهوبين وملتزمين يعني. زين كابتن سامي، سلمون المحترف في الشرطة بعيدا عن أنه هو تسبب بركلة الجزاء، هناك انتقادات كبيرة للتوقيع مع هذا اللاعب، يقول لك يوزع هدايا للفرق ما شاء الله. بصراحة يعني اليوم يعني مستوى عنده اخطاء كثيرة، الدفاع مشكلة. شوف المدافع من يخطأ مو مثل اللاعبين الاخرين، الوسط، المهاجم، يعني.